الشادو اللي قلت لكم عنه هذا هو، يجي في بوكس واحد تشوبي تشوبس فيه الثلاث ألوان. أنا حاطة هذه الدرجة فوق الشادو، الجلتر مالها وايد حلو. شوفوا هذا يعني هو يجي كذي، أحطه فوق الشادو هنا على هالمنطقة، وايد حلو خفيف وثابت. شوفوا خليني أوريكم هذا الجلتر، هذا رسمي لازم تاخذونه للعيد، وايد حلو مو شويه. احنا حاط لكم اياه. هذا هو تشوبا تشوبس ثلاث الوان، روز جولد وسيلفر وبرونزي. شوفوا هاي الالوان كاهي. طبعا انا شلون خذيتها، خذيتهم بفرشه عشان اتحكم فيهم. شاراتهم حاط لكم رقمهم بالبوتيك. صباح الأشياء الجميلة، شوفوا شنو وصلني من اسمه بلينك بلينك. واي واي واي، أكيد طبعا على طول بسوي لكم في أحلى توتوريال من تشوبا تشوبس. تشوبا تشوبس مبدعين مبدعين، هما ماركة التنت اللي سويت فيه أمس الميك اب، حطيته على منطقة الوجنات، حطيته على الشفايف يرطب الشفايف. ترى للحين أحس شفايفي ناعمة وأحسها مترطبة وايد وايد، يعني ما تحسين إنك صايمة، سبحان الله. شلون البنات، هي الألوان البلينك بلينك تي مع بعض ثلاث ألوان. هذه درجاتها شوفوا، مينونة مينونة، الدرجات مينونة. هذا طبعا الأغمج، هذا اللي على روز جولد، وهذا اللي على سيلفر. الألوان تينن، تستخدمينها على الجفن المتحرك، تستخدمينها في منطقة المدمع، تسوين فيها السبوت لايت ميك اب العين، في لها وايد استخدامات لميك اب العين. بس الالوان روعه وثابته طبعا، على طول تتحول الى مات لوك، مات تم كذي يعني جلوسات. هي تي طريقتها طريقه الجلوس، الحين اوريكم شلون. هذا البراند قاعد يبدع الصراحة، شوفوا منزل ثلاث لمعات مع بعض، طبعا اي شادو ينحطون فوق العين حيل قوي. بوريكم شلون تستخدمونها كذي، بوريكم الدرجة الغامجة بحطها فوق الثلاثة. الحين طبعا هابين بهالحركة، تحطون اي شادو طبعا عشان تموهونه شوية. شوفوا لما خلطت اللونين، احلى شيء انه هو سهل الاستخدام وثابت، يعني بس مدام حطيتوه تنطرون شوية ما راح يبقى بالعين، وايد قوي. نلعب بالالوان، هذول هايلايترز يجون زي كذا حلوين للاي شادو يموتون. طبعا يجونكم ثلاث الوان بهالطريقه، تحطونهم زي كذا تجنن الالوان، شايفين يهبلون طبعا على العين، احس بيطلعون دمار. يجيكم هذه الدرجه شويه يعني على برونز، هذه اغمق وهذه افتح زي ما انتم شايفين. الحين بحط شوي كذا على يدي، طيب بعدين باخذ شوي كذا أبدأ أطبطب هنا كده شوي، ما أكثر حتى الطريقة، شايفين يجنن. هي شوية جاي على التنت يعني، طبعا أكو ألوان هواية. رح شوية I'm gonna mix it with a red one. أوكي، ورح أخذ هذا الألترا 3 lip pencil، هو نود، بس راح احدد. طلت وجربت على ايدي، انصدمت، قلت لازم اقول لكم انه هذا وقته بنات، هذا شنو، هذا وقته حق الغبقات. خيال خيال خيال، خلنا اوريكم اياه على الايد بنات، شلون لمعته شلون قوته بنات. تشوفون يحبلون الحين، حاطه عين فيها وعين لا،
يما هذا اللون يجنن، هذا اللي حطته على عيني الحين. يا حلوهم صراحة، حلوين مع بعض، حجمهم يهبل صغير حق جنطة. لا تطوفونهم، لا تطوفونهم يهبلون. مساء الخير بنات، حالكم شخباركم؟ من الأشياء الجديدة اللي نزلت في بوتيكي هاي الجلترات الثلاث في علبة واحدة. شوفوا الألوان، طبعا لون البرونز واللون البني واللون الثالث اللي هو الرينبو. هاي الجلترات تقدرون تستخدمونها بروحها فوق الجفن أو عند المدمع أو بيس لأي جلتر عندكم وتبونه يكون ثابت. بنات صح إنها الجلترات كريمية، لكن من تحطين تري عليهم شوي الجف عقب التم ثابتة. شوفوا نزلت لكم ثلاث لمعات خيال، خيال حق العين. يا انش تحطين شو اسمه شادو العادي بدون شيء، بعدين تحطين هذا فوق التطبيق، كنت تحطينه على مدمع العين او تحطينه تحت رموشك السفلية، تحطينه شيء خط بسيط. خيالي خيالي خيالي. شوبا تشوبس، هذيل الثلاث ألوان اللي أنا صورتهم لكم، توني نزلتهم لكم في بوتيكي، شيء خطير. شوبا تشوبس سعرهم كلهم مع بعضهم ثلاثتهم بسبع دنانير ونص، خطيرين خطيرين. طع الألوان اتجنن، أموت على الجلتر. شوفوا الجلترات اللي نازلة جديدة في بوتيكات، كشادو تنحط سواء نفس كذي بروحها أو تحطون تحتها لون يثبت معاهم، بس هم صايرين ليكويد بهالطريقة. وايد سهلين، وايد سهلين الاستخدام، يعني يون ست ثلاثتهم مع بعض. هذا أول واحد يبتشي، هو ثاني، أكثر لونين عجبوني. حياد أحط لكم الحين رقمهم في البوتيك و يون أهما بهالطريقة، ثلاث ألوان في علبة واحدة ما قاعد يطلع، فصج وايد راح ينفعكم بهالميكب. وايد بنات حاطين عن هاي الجلترز اللي هما من شوبا تشوبس، قلت لازم أجربهم وجربتهم على يدي، طلعوا فظيعين، لازم أرويكم. تخيلوا إن هاي بس حطيتهم بدون دمج، ينون. إذا دمجتوهم يعطيكم اللوك اللي جنا الجلتر المتناثر، بعد حلوين، ترى سعرهم بعد وايد حلو. بنات هذا البراند أنا قاعد ألاحظ إن كل أسبوع قاعد يطلع بشيء جديد، فهذا الحين تخيلوا كريمي آي شادو، راح أجرب الألوان بوريكم، يعني راح تنهارون معاي. الألوان خيال، هذا جولد على جولد شوية، هذا روز جولد. شوفوا هذا أول لون وايد حبيته، ذهبي ينن. شوفوا هذا اللون الثاني السيلفر. أبوي بنات شوفوا اللون هذا اللي قلت لكم شوي على روز جولد، حبيته وايد.